أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا
فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله